مستمعينا الكرام، السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من البرنامج ديالكم العلماء ديال maths. حلقة جديدة غادي نناقشوا فيها خصوصا المنافسات الافريقيه، جديدة وبركان والوداد، جديدة وبركان اللي غيلعبوا اليوم ال retour، والوداد اللي عندها super coupe africaine نهار السبت ان شاء الله. كنظن من الجديدة قضت الغرض في l'aller، ربحوا ب10. مقابله هامة وكبيره ديال الجديدة ديال البركان اليوم اللي ربحوا ب2-1، مقابله غادي تكون صعيبه. والوداد اللي غتلعب مع واحد من اقوى الفرق الافريقية اللي هو مازيمبي على super coupe africaine. صباح الخير عليكم فتاح، حموده، صباح الخير. صباح الخير خويا عادل، صباح الخير مستمعي راديو مارس. تحية لك خويا عادل، تحية للمستمعين والمستمعات راديو مارس. اذا مستمعي الكرام، نبداو ب les 11 بوطوليس ديال راديو مارس. 11 بوطوليس de Radio Mars avec Gillette. Gillette، ما يستحقه الرجال. Alors الفائز معنا هذه السيمانة هو مساعد عبد العالي. مساعد عبد العالي جاب فريقه مزيانه هذه السيمانه: محمد امين برقادي، نصير فليمن، العمريوي فليسر، عقادي وكومارا في l'axe، قدامهم بالرحمة وسكور، فليمن تيغزوي، فليسر محمد كمال، وفي الهجوم الصالحي وخالوطه. هذه الفريقه اللي ربحت معنا في الدورة 17 من البطولة الوطنيه، واللي ربح معنا عام الحلقة مهدى من راديو مارس وجيلات هو مساعد عبد العالي. 11 بوطوليس de Radio Mars avec Gillette. Gillette، ما يستحقه الرجال. اذا اليوم بركان، واش بركان قاده انها تنتصر وتجيب نتيجة ايجابية من السنغال؟ فاخويا عادي، كيف شفنا المقابلة ديال مقابله الذهاب، ففريق البركاني يعني عانى بعض الشيء، الخصم عنده يعني خصم قوي وتمكن باش يفوز عليه هنا ب2-1، وكنظن ان المقابلة تكون صعيبة شوية الفريق البركاني، ولكن يعني لا اللاعبين ولا المدرب عارفين المسؤولية اللي عليهم، وكنتمنى لهم الفوز ان شاء الله ويجيبوا التاهل من السنغال. واذا انا اللي غنقدر على حساب les déclarations ديال الجواني، لان الملعب قال لك غير صالح للارض لاجراء المقابله، هذا كي ماشي مبرر، لان ال terrain عليه وعليهم. غير هو حاجة واحدة اللي انا اللي كنتمنى، انا يحاول ما امكن انه يسجل، لان المقابلة غادي لا سجل غتسهل عليه، ولكن الا مشى تتسجل عليك راك عارف عادل بان المقابلة ما نتمناوش للجواني ولا للفريق البركاني. غير هو كي قلت لك، انا نتمنى انا الجواني ما يدخلش بتحفظ ويبغي يحافظ على ذاك الهدف، قد ما يحاول انه يماركي باش يلعب باريحية كبيرة هذه. وهذاك الشيء اللي كنتمنى نتمنى. ما malgré بان تيقول بان الملعب غير صالح، ولكن راه هذا ماشي مبرر، لان هذه المقابلات خصهم يتربحوا. الملعب علينا بجوج حموده، بجوج، الفريق بركان ولا الفريق السنغالي. لا، هو خصو يعرف بان راه خصو يجيب la qualification. ما الناس ديال بركان ولا الفعالية ديال بركان كلها كيتسناو ال qualification، لان surtout انت ضيعتي المقابله، ضيعتيها هنايا في مدينة بركان. لان حاليا ما غاديش نديروا مبرر الملعب، قد ما غادي نديروا، قد ما غنحاولوا من يحاول بانه يجيب la qualification باش يشوف ديك الساعة يفكر في المقابلة الاخرى. وحتى كنظن من بركان عندها les éléments، عندها les joueurs، عندها l'effectif باش تمشي دير. راه عندها عادل، عندها ملي كان في بركان. وراه في كان في بركان كنا راه هادشي اللي بغيت نقول لك انا عليه دابا هادي اللي حنا انا شفت الجواني قال ال terrain غير صالح، راه الاجواء تما شفنا المقابلات ما كتكونش منقوله. دابا عادل يقدر يجي شي arbitre يسوقك، لان دائما النتيجة ديال الذهاب خاصها تكون مريحه باش يلعب باريحية في ال retour. هو نتمناو الخير. بالعكس ديال الفريق الدفاع حسن جديد، راه حسم المقابلة هنا، حسم هنايا وغادي غيلعب مرتاح، و la qualification انا تنقول لك 100%، لان ما نظنش انايا هذاك الفريق اللي لعب معاه جديده، لان شفنا فريق عشوائي، لان ما عنده لا خطه لا والو. كيفاش كي انا اللي كيجيني l'entraîneur ديال هذاك الفريق عادل بحال هو كيتخيل راسو راه عنده بارصا، لان شفنا كيفاش كيشد ال gardien وكيبغي يلعبوها من اللور، فهمتيني، كيبغيو زعما يديروا ديك التيكي تاكا، وراه شفنا الاخطاء كثيره، لان ما نظنش ان الفريق هذاك غيرجع بال score. وكنظن حتى المدرب عبد الرحيم طالب يقدر يعني ما يدخلش اللاعبين، يعني اللاعبين الاساسيين. والله لان ملي تفرجت فيهم المقابلة ديال l'aller، لا شتي كيشد ال gardien تيقول لهم ماشي، فهمتيني، كيبغي يخرجوها من اللور، ولكن ترى ما عندكش امكانيات. ظريفين. عمر هو الخير فيما اختار والله. الوداد. الوداد مع مازيمبي، ماتش ماتش ديال بصح، ماتش كبير، وكنتمنى من الجمهور اخويا عادل باش يحضر بقوه، حيت كنعرفوا فريق الوداد البيضاوي القوة ديالو، خاصة الجمهور ديالو ملي تيكون الملعب، خاصة الملعب محمد الخامس ملي تنشوفوه يعني فيه واحد 30,000 ولا 40,000، راه كون على يقين اخويا عادل بان اللاعبين راه كتزيدهم واحد الروح، واحد الثقة كثيرة باش يفوزوا بالمقابلة. واللاعبين في هذه الاونة هذه يعني بهذا الفوزين اللي فازوا في البطولة، فهو يعطيهم حافز لهذه المقابلة السوبر. كنتمنى ان شاء الله السوبر الافريقي يبقى هنا في المغرب ونديوه ان شاء الله. اوا شوف دابا اللي دخلت المغرب ما تخرج، دخلت هنا خصها تبقى. انا عادي ما خرجت شي حاجة بالله والله ما كذبتش. ما نسميهاش لك انا مقابله قد ما نسميها لك لقب، لقب من خصو يتربح وخصو يبقى يدوز الخزينة ديال الفريق الوداد. و même temps واللعابه خاصهم يعرفوا بانهم راه تا هما اللقب كيتزاد لهم في ال palmarès ديالهم، لان كيكون عنده حافز كبير معنوي، وخصوصا انا قلت لك انا في مقابله ملعوبه في الدار البيضاء في الجمهور الودادي اللي غادي يكون في ال terrain ساعة تكون هاني، لان حنا عرفنا بان الجمهور الودادي ما كيدخلش. تما مريقني عرفتي اش داروا؟ مشاو هبطوا لواحد الدرب ديالهم تما بداو كيتريني وسط الناس، والناس كيجيو يترينيو معاهم، قال لك الضغط باش تحيدوا علينا الضغط. لا هما راه عارفين راسهم فين جايين، هما يلاه غيلعبوا اليوم انا في المغرب، لا ولكن لعبوا مع الفاتح ولعبوا، ولكن دابا عارفين ان غادي يلعبوا ضد الجمهور الودادي اللي عرفناه في ال terrain كيفاش تيكون وكيفاش هو اللي كيحفز اللعابه، لان هما عارفين وكيقالوا بني يهبطوا تما راه تا كيوجدوا غير فهمتيني، كيوجدوا عارف راسهم غيرجعوا خاويين، تيقولوا لهم حنا تصاحبنا معاكم دابا وياه قدوا عقلوا راه حنا قصرنا معاكم في الدرب. d'accord، نبداو مع المستمعين الاوفياء ديالنا. عمر من سطات. السلام عليكم. داير عمر. وعليكم السلام ورحمة الله. دايرين الضيوف اللي معاه؟ كلشي بخير الحمد لله. كي دايرين مع الصحيح؟ والله الا كي داير انت؟ الله يحفظك. الحمد لله. العائلة، خوت، الوالدين، ولاد دربكم، كلشي بخير والله الا تعنا، والله الا كلشي بخير ابا عمر. الله يحفظك. كي داير عمر؟ والله بغيت ندوي عليه على جديدة والنهضه البركانيه. اييه وراه جديدة بانت ليا دايزه. اها والنهضه البركانيه اللي بانت ليا شوية معطلة. ياك هو نحاولوا ندفعوا شوية وصافي. حاولوا تتوما تغاوتوا تتوما من تما شوية باش. واخا مرحبا ياك ولا لا؟ واخا مرحبا. هي اللي ما تساوش الساومه، حنا غنغوتوا. والوداد هي ان شاء الله تدي لنا ذاك الكويس نهار السبت. كويس هذاك كويس، هذاك واخا عمر كويس. واخا كويس كويس، نقولوا لي كويس دركا تندي وعاد نقولوا كيف ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. الرضا با عمر، الرضا ياك ولا لا العمر؟ الله ودي كويس اسيدي. تيدخلوا لي كاس تندي وعاد نقولوا كيف. مرحبا با عمر، مرحبا خويا. شكرا اودي السي عمر، الله يحفظك يا عمر خويا، الله يحفظك. شكرا اخويا عمر، شكرا. العز عمر. مراد من كازا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. وفين با عمر بخير؟ الله يحفظك خويا مراد. كلشي مزيان الحمد لله. وتحية خويا سعد شكرا خويا. وخربوش. الله يحفظك. اش كيقول لك داك كويس؟ قول لي كويس تاع اتاي في هاد الصباح. ما كرهناش شي كويس ديال اتاي، شي كشكوشه. كشكوشة. كشكوشة. قول لي. الله يذكرو بخير كشكوشه. ياك كلشي مزيان اخويا. ça va الله يحفظك يا مراد، الله يحفظك. مزيان. اخويا بغيت نهضر معاك على الوداد. بغينا اخويا يديروا لي شي ماتش. فهمتي؟ شي ماتش ديال الخلعة، فهمتي؟ مرحبا. مازال ما تخلعناش ابا. خص الجمهور يجي ال terrain. لا ما تخممش الجمهور غيكون، ما تخممش. حيت نهار الديربي كنا كنسمعوا الجمهور التيكي فين التيكي فين التيكي ناري التيكي، وفي الاخر فاش دخلنا لل terrain شفنا ما الجمهور ما كاينش. واخو داكشي ما تفهم والو خا عمر. ايوا راه هذا هو الفيلم. هذيك الشركة اللي ولات شوف الشركة ما ليها والو ها مراد، ما بقاوش فين ما نفيقوا الصباح نقولوا الشركة دابا قاضيه الامور ديالها. لا شوف الشركة دابا خدامه مزيان، داكشي غادي مزيان، الامور واضحة. ايوا نتمناو الدراري ترجلوا معنا. هذاك هو المهم. الحداد يكون هذاك خاندرو تا هو بالي بحال السكران بحال شكون كيما ما والو. الي خاندرو. اش قلتي؟ ما سمعتكش يا مراد. قلت لك هذاك الي خاندرو قلت لك بحال شي سكران كيما البيت ما كيفرح مع الدراري ما والو طالق. ودابا انت واش دابا انت بغيتي يماركي ولا بغيتي تبقى تابعو كيفاش كيفرح؟ لا يماركو يفرح ما الدراري. قولوا والله صافي، حنا نعيطوا على البنزرتي نقولوا لي شوف، قول اليخاندرو قال لك مراد الا ماركيتي فرح وغني وشطح. مرحبا مراد اخويا، الله ياك كلشي مزيان. والله كي داير انت؟ الله يبارك. كلشي بخير، اولاد دربكم بخير عليهم؟ كلشي بخير الله يحفظك. العائلة وداك الشيء. بغيت خويا النمرة ديال سعد الله يحفظك. واخا مرحبا عطيني صاحبي. النمرة ديال سعد دابا. مرحبا. بقى معايا مراد، بقى معايا، بقى معايا ويعطيها لك عبد الكريم. واخا مراد الله. هضرنا مع اخ اليخاندرو يبدا يغني يشطح وداك الشيء، الله يرحم بخ يماركي وما يفرحش. لا، راه حرام ماشي- والله. لا اللهم انا هذا باقي ما منكر. تطلقش واقيلا اخويا. باقي كيفكر بالسبليونيه. كيفكر في السبليونيه باقي. راه كاين معنا الرسالة ديال المكسيك طوال. باقي ما داروش لي الدبلجة. باقي. نجيب من فاس. صباح الخير خويا. صباح الخير. عمر، وصباح الخير الاخوان اللي معاك. صباح الخير خويا. في البداية كنتمنى التوفيق لجميع الفرق الوطنية اللي مشاركة في المنافسات التقارير الافريقية، على اعتبار على انها منتخبات وطنية يعني كتمثل البلاد، بغض النظر عن الانتماء ديالنا يعني لفرق معينة. كنبغي المغرب الفاسي اللي كنتمنى على انه الجو العام يتنقى، وذاك المعارضة اللي يعني انسحبات من بعد ما دارت على المرنيس انه ينسحب، ولكن فاش استقال في الجمع العام ما لقى حتى شي واحد. يعني الا غتخدم على راسها تخدم مرحبا، الا ما تخدمش تخلي داك السيد يخدم، بارك عليهم التشويش. والبارح كنت باغي نشارك في يعني على كان الموضوع ديال التحكيم. حقيقة حنا المقابلة ديال الأخيرة ديال المغرب الفاسي، السي الهراوي راه كان دار حالة في ذاك الماتش، ذاك المقابلة، وراكم كنظن سمعتوا التصريح ديال السي طارق السكيتيوي شنو قال. يعني ما فهمتش أنا كيكون مقابلات يعني في المستوى علاش ما كيتنقلوش، خصوصا يعني في حجم المغرب الفاسي وبني ملال ووجدة، خصوصا أن عندهم يعني ملاعب زوينة. حرام ذاك الملاعب ما تسوقش، في حين انك تلقى ملاعب يعني ما لا تلقى المستوى والتسويق اللي حنا مقبلين عليه يعني تنظيم كاس العالم. يعني سي نجيب، شكون داك الصورة؟ نعم مولاي. دخلتي معايا في واحد الموضوع ديال التسويق وديال النقل وديال المباريات وديال داك الشيء، وهذا في الاساس المغرب الفاسي خصو يكون في l'élite باش الماتشات ديالو يتنقلوا، يرجع بعدا لل première division، هذيك الساعة نشوفوا من تما لتما ربي تما. بالنسبة للتحكيم فالهراوي حنا ما شفناش الماتش، mais على حسب الناس اللي كانوا neutres ما مصاويين، حتى انا قلت لي سمعتي سكيتي، وسكيتي هو المدرب ديال المغرب فاسي، ولا دارت لعند عبد الملك العزيز غادي نسمعوا حتى هو غيقول لي بان l'arbitre حتى هو قدر يحيد ليه ولا يدير ليه. الناس اللي neutres انا اللي سمعت ليهم قالوا لي بان الهراوي كان égal à lui-même، المقابلة دازت عادية، بالعكس صفر بينانتي في الثانية 40 ولا 45 الماس، باش arbitre في الثانية 40 ولا 45 ولا الدقيقة الاولى يصفر لك penalty. Alors في الاصل السيد حاضر بدنيا وذهنيا وزعما دار مقابله مزيانه. اللي يمكن اليوم الماس يمكن بالنسبة لهم ما تمسوا، غدا يمكن بالنسبة لهم غياخذوا، هي غادا دايرة بينا. ولكن اللي غير مسموح هو شنو داروه المسؤولين ديال الماس. يعني المسؤولين ديال الماس مشاو وبالسب والشتم وبقاو كيعايروا في السيد وكيسبوه. كنظن بانه المندوب المقابلة ولا الحكم غيدير، خاصهم يديروا تقرير. المندوب المقابلة ولا الحكم غيدير، خاصهم يديروا تقرير على الحالة اللي وصل، لانهم تلقاو ليه في ال vestiaire وبقاو كيسبوا وكيعايروا. هذا الشيء هذا هو اللي غير مقبول. اما في مقابله ديال كره القدم راه شفنا مقابلات تصفروا فيهم شي حوايج اللي غير مفهومه، mais c'est comme ça، هذه هي الكره، اليوم ليا وغدا عليا. انا راه شفنا الماتش ديال خنيفره، شفنا داك البيلاتي غتجيب 50 واحد، 40 ولا 49 واحد غيقولوا لك راه penalty، mais l'arbitre ما بانش ليه. كاين بعض الماتشات اللي انت مع راسك كتقول او كيفاش، واش انا بوحدي اللي زعما، وكيفاش كتسول الناس كتلقى la même chose. المغرب الفاسي كنظن بان تادلا داروا un grand match، برافو للعابه ديال تادلا لانهم كانوا خاسرين ورجعوا ولاو رابحين. وداروا un grand match. Bravo العزيز، برافو كذلك سكيتيوي، دازت مقابله مزيانه، ولكن ماشي المقابلة اللي التحكيم غير النتيجة ديالها وما عرفت شنو دار وما عرفت شنو فعل اللي خلي مسؤولين يدخلوا يبقاو يسبوا ويعايروا في l'arbitre ويتهجموا عليه. هذا الشيء اللي غير مقبول. ما نناقش. بالنسبة اخويا عادل، راه الناس ديال خنيفره دقدقهم القزاز، دقدقهم وما مشاو ما تعدوا عليه، ما عايروه ما سبوه ما والو، احتجوا بطريقة حضارية وداروا بلاغ وامور غاده بسلام. ولكن تجي وتهبط وتدخل عليا ال vestiaire وتبقى تسب فيا، اللهم ان هذا منكر وما يمكنش. اخويا عادل التحكيم خصو يعرف. وفاس la même chose، راه قبل الواف مشى جيت تما عاوتاني la même chose، عاوتاني la même chose، ما عرفتش. راه كاينه واحد اللجنة اخويا عادل ديال التحكيم اللي كتشوف مباريات ملي كيساليو، الا كان الحكم خطا، الا كان الحكم خطا راهم كياخذوا فيه قرار ديالهم. C'est normal، c'est normal، d'accord. نمشيو عند حموده. منين؟ حموده. الو خويا عادل. Oui خويا، صباح الخير حموده. Ça va خويا، كنسلم على خويا حموده وخويا سعد. شكرا خويا. وعندي خويا واحد جوج نقيط. انت منين بعدا حموده، منين كتعيط علينا؟ خويا من السويد. من السويد، d'accord d'accord. مرحبا خويا حموده، تفضل. كنسلم على سعد وعلى حموده خويا. وعندي واحد النقيطه بغيت نشير ليها. غير بغيت نطرق على ديك النقطة ديال محمد البكاري اللي عيت من نشرح فيها بوحدي ما بغاش تفهم ليا. واش هو الظن واش كانوا باغيين يديو بطوله هذا العام؟ واش كانوا دايرين معاه يديلهم بطوله؟ ما فهمتش. لعب كاع الماتشات مزيانين، كان مزيان، خطه عنده، لعابه عنده، علاش ما حيدوهش قبل من ما يبداو من مورا الشام؟ على الاقل باش يجي المدرب جديد يلقى يوجد يجيب لعابه ديالو. عندك الحق، عندك الحق. ما فهمتش. شوف normalement حموده جيب معاه لعابه من الرجاء ودار لهم فريقه، طلعوا من الهواج. واش عندهم زعما، بغيت نفهم انا، واش دابا عندهم شي افاق زعما غيديو البطولة وغيمشيو يلعبوا؟ لا الافاق، شوف حموده الافاق ديال واتزم هي ما تطيحش دابا. Normalement كيف قلتي انت كتكون كيف قلنا البارح، كتكون واحد الجليسه فاش كنساليو l'aller مع المدرب مع المكتب، خويا واش انت غادي في الاهداف ديالنا، غادي في داكشي اللي باغيين، كنجيبوا لك داكشي اللي بغيتي وكنكملوا. لا خويا شكرا، كنجيبوا مدرب اخر كيدير الانتدابات ديالو، كيقاد الامور ديالو، كيمشي. من بعد la trêve اللي يمكن خلى المسؤولين ديال واتزم انهم يديروا بحال هكا، يمكن الهزائم، هزيمة مع الجيش، هزيمة مع الوداد. شو باش تعرف الزهر هو الجيش الوداد، شو باش تعرف الزهر هو اللي عند هاد واتزم، طالعين من deuxième division بداو بالجيش مورا الوداد، خير فيما اختاروا الله. يمكن بالنسبة لهم هما قالوا بان كيقلبوا على الحاج ال déclic، الحاج ال déclic يجي quand même، لان لا بقاو بحال هكا والفرق اللي تحت زادوا طيوح كيقلب عليهم. Mais bon هادشي اللي اما داكشي ديال البطولة داكشي بعاد، ما يلاه باغيين يديروا، يلاه العام الاول هذا في première division، الله باغيين يقضيو الغرض ويجلسوا بلايصه ويكون الخير. حموده يكون الخير. زهير من كازا. زهير. الو السلام عليكم. وعليكم السلام. سي عماري بخير. صباح الخير خويا. الله يبارك فيك اخويا عمر. خويا عمر بغيت نهضر معكم على شي حاجة ديال الوداد. ملي كان عموتة كنتو تنتقدوا على حساب التشكيل اللي تيدخل، الانتدابات اللي دار يعني. وملي الناصيري بدا تيدير الانتدابات هذه ما حتى واحد ما انتقدو، حتى واحد ما قال ان الناصيري راه جاب، ما بانوش كاع هاد الانتدابات اللي جاب. واش انت متبعنا مزيان؟ كتبعنا مزيان؟ ما سمعتش انا الناصيري كاع قلت فيه شي حاجة. دابا بغيت نسولك زهير، الناصيري يمكن هضرنا 50,000 مرة هنا، علاش ما دارش جمعان؟ علاش ما كيخرجش يدير تصريحات؟ علاش ما كيتواصلش؟ هذا الشيء نقدر نخرج ونهضر في الناصيري ونخرج فيه عينيا ونقول فيه اللي بغيت. اما انت دابا كتهضر معايا في داكشي ديال القهاوي ديال الفيسبوك، الناصيري جاب اللعابه، واش الناصيري اسمعني نقول لك، اسمعني السي زهير. اولا اللي جاب انتدابات فريق الوداد بدورة ماشي الناصيري، الناصيري هو اللي خلص، ولكن اللي جاب انتدابات هو الادارة التقنية ديال فريق الوداد البيضاوي اللي فيها حسن دربيش. خليني نقول لك، اسمعني. الادارة التقنية ديال فريق الوداد البيضاوي اللي فيها حسن بن عبيشه مدير تقني، وفيها السي محمد سهيل، وفيها ناظر، وفيها les anciens، فيها صابر، فيها بزاف ديال les anciens الوداد اللي كيتجمعوا. انا عادو بلا ما قلت انا هاد النظرة ديال الادارة التقنية اللي كتجيب اللعابه واللي كتهضر، وهذا الشيء عشناه مع الوداد فاش كان عموتة. نهار اللي عموتة كان باغي يتخلى على حسني وعلى الهجهوج وعلى بعض اللعابه، ادارة التقنية ديال الوداد وسهيل داز معنا حنا هنا قال لنا شوف مدرب عنده معاهم، ولكن حنا الوداد وكل اللعابه ديالنا غيبقاو. اذا وبقاو ومن بعد راه لعبهم عموتة وداك الشيء. اذا الادارة التقنية ديال الوداد هي اللي دارت انتدابات. الناصيري هو اللي خلص حيت هو الرئيس، هو اللي خلص، والادارة التقنية. انا نعرف بان الناصيري ما عندوش ادارة تقنية وجاب عصاته لا تعرض على الله، هذا كن على يقين زعما منا. اما حنا كنا كنهضروا على الوداد وعلى عموتة بناء على النهار اللي كان كيربح وكان كينتصر وكان كيدير ماتشات كبار، كنا كنقولوا راه مزيان وكلشي غادي مزيان. النهار اللي كان كيخسر وكيخرج كيدير تصريحات داك الشيء راه قلنا راه داك الشيء ما هواش عادي زعما. سي زهير، وكاين السي العماري تيبان لك هاد الانتدابات اللي داروا دابا مزيانين. دابا نتايا هاد الانتدابات شحال لعبوا بالماتش؟ وما لعبوش كاع، ما شفناهمش نهائيا. اسمع و normalement خصو الانتدابات يديرهم، خاصهم يدخلوا يلعبوا، نشوفوا اللعب كيدير، نشوفوا الجمهور الوداد كامل باغي يشوفهم. السي زهير شوف كومارا جا الوداد في انتدابات وما لعب حتى المورا Coupe du Monde، عاد لعب حتى الماتشات، حتى دازت واحد 8 الماتشات عاد لعب، راه هو le meilleur joueur دابا اللي كاين في الوداد. ولكن تيدخلوا داك اولاد، واش هذوك اولاد معقول يلعب؟ هو اولاد راه جابوا عموتة، وجابوا عموتة راه كان الموافقة ديال السي سهيل وعاد جاب اولاد. ايه عموتة. شوف اولاد واحد اللعاب نهار اللي حطوه في بليصه ديالو وعطاوه الثقة كيف دار عموتة، ماركة اهداف جميلة وكان مزيان. السيد كيلعب en pointe، ما تلعبوش في les côtés. دابا هي كتبقى اختيارات، انا ما يمكنش لي نقول لك دابا واش انتدابات الوداد ناجحة ولا ما ناجحاش، حيت انا فاش غادي تمشي اي فرقه وغتقول لهم غادي نجيب كوثري غيقول لك خويا سيني ليه. صح. العشرة دانيال ديال مازيمبي سيني ليه، اليخاندرو هذيك اغنية زوينة ديال اليخاندرو، راه كلشي انتقدو، راه ماركا دابا جوج بيوت، اش غنقولوا نضربوا معاه؟ شيكاتارا هو بعد مرور سنوات على قدومه لفريق الوداد يظهر من جديد، راه هو راك شتي كلشي كان كيهضر على باقي ما تقدرش تعرف. حنا يلاه بدينا ونشوفوا يلاه بدينا. تيبان لي انا بحال شي لعابه السي العماري ما خصهمش يعاودوا كاع يسينوا معاهم بحال هذاك اعراب، فهمتيني؟ هذاك تيبان لي ما تيلعبش نهائيا، فهمتيني؟ مصيفطين شي لعابه اللي تيبانوا لي بلاصتهم كاينه. بحال من؟ الشي كون خلوا هذاك الهجوج، فهمتيني؟ وصيفطوا اولاد بحال هادو. الهجوج اسمع الهجوج اللعاب اللي ما مشاش على الكره، واخا هو في الماتشات اللي لعب الاخرى ما كانش في المستوى، ولكن ما مشاش على الكره، مشى على داكشي اللي هو راك عارف بلا ما نقول لك، انت عارف وانا عارف. الله يحفظك، الله يحفظك السي الله يحفظك الزوين. لا مرحبا حبيبي. شوف والله تنشكرك انا بزاف على هذا الكلام اللي تتقول، فهمتي، وتتهضر بالمنطق ديالك. الله يحفظك وما تجي من تجيها، فهمتي؟ احتراماتي ليك. مرحبا، شكرا اخويا الزهير، مرحبا حبيبي، مرحبا. d'accord، ها هي جات بالوريقات ديالها. ناخذ مستمعينا الكرام فاصل، من بعد نمشيو للموجز الاخباري مع يسرى المنصوري ونرجعوا معكم. رجعنا معكم مستمعينا الكرام دائما في راديو مارس. نقراو غير بعض les SMS ديال المستمعين الاوفياء ديالنا. قال لك سيدي واتزم توقع بطاقة العودة الى قسم الهوات باكبر سرعة. او من ال première division الهوات، صعيبة شوية هاد l'affaire. لا صعيبة. السلام خويا عادل، عافاك، بغيت نسولك على اوناجم فين وصل. ونجم دار l'opération، راه غادي ان شاء الله. الطبيب كان خرج ليه 2 mois et demi ولا 3 mois، ان شاء الله يقدر يكون يرجع قبل، ياك ان شاء الله في الشهر الجاي ان شاء الله يكون واجد. الله الله ان شاء الله يكون واجد، يرجع شو هاد المرة يرجع على خاطره شوية. راه هذا هو المشكل، راه l'opération راه كدار في ساعتين المكانة، ولكن normalement في le suivi ديال سميتو راه هو صعيب. rééducation اللي شفناه هو كان زربان، لان ما نقدرش انا نقول الطبيب ولا الدكتور ولا شي حاجة، ولكن نقدر نقول بان le joueur بان زربان، لان شفنا la blessure ديالو كانت صعيبة وشفنا عاوتاني رجعت ليه هي نيت. تحية ليك خويا عادل وتحية لخربوش وسعد معاكم. بريزي من مراكش، عافاك اخويا سول ليا على الحارتي واش غادي تلعب فيه الكوكب وشكرا. الحارتي رجع صيباتو قادو الامور مستوى عالي، والكوكب اللي بغات تلعب فيه تلعب فيه. وراه دوك التيرانات عادل تنقول لك راه هو الحارتي تاريخ. شتي الحارتي اللي خدا la décision باش يرجعوا artificiel، راه هذاك خصو ياكل العصا. هذاك هو اللي خصو يتحاسب، خصنا نشدو نقولوا ليه كيفاش احسن تيرانات في الارضية عادية naturelle، كيفاش حيدتي هذاك ال naturel اللي كان في مستوى عالي ودرتي artificiel اللي عندي واحد ال message زوين قال لك السلام خويا عادل وسعد وخربوش، معكم سعيد من مراكش. انا كنموت على ياسين الحظ، الا كان ممكن بغيت النمرة ديالو، وها النمرة ديالي 06 كذا كذا كذا، وديما وداد وشكرا بزاف. واش حنا عندنا برنامج تعارف هنا؟ اقول لي واش حشمتي ولا ما حشمتي؟ والله الا زوينة هذيك اللي كيموت عليه وبغى النمرة ديالو، وسير خطبو كاع انت وهنينا. والله الا زوين، خلاه فخر الدين، زوين هذا. ودي رجوع لله، رجوع لله. ياسين الحظ تحية كبيرة لياسين الحظ، تعارف عندنا هنا. واصبر صبر ياسين الحظ راه دابا في الجيش، ياك تسناه تجي تلعب الجيش والكوكب وسير ال terrain وتصور معاه، راه الله يعمر ليه الدار، ظريف العظمة ياسين، تحية كبيرة لياسين. قال لك اسيدي والله العظيم عادل من وجده، خويا العماري خاصك تدوي على بوعميره اللي قاطع التداريب وشنو خاصك تهضر على بوعميره اللي قاطع التداريب. Tu as vu qu'il a été viré de son appartement à cause du loyer non payé. ودابا شكون السبب؟ حيت بزاف الناس قالوا لي راه بغى يدخل الدار وجراو عليه. ما كاينش هاد الهضرة هادي، راه اللي كيجري عليه هو القانون. خص واحد يدعيه، حيت ما يمكنش هو يسد دارو ويجيو صحاب الدار ويدخلوا لها، الا دخلوا لها يتابعهم، يقول لك اسيدي ما يمكنش. والهضره اللي كاينه انا قالوا لي بانهم خلصوا ليه ال loyer 2 mois ولا ما عرفت، كان كيتسالوا شي 3 mois، خلصوا ليه شي 2 mois شي حاجة بحال هكا. mais هو كيقول لك انا اللي قالوا لي بانه قال لهم لا الدار مسكونة، قال لهم انا الباب كيتسد بوحدو. ودابا كان كيمشي للتادله ويجي للتادله يتريني، دابا واحد الوقيته ما بقاش جا الترين. كنظن بانه الى حسبان ما خلصش ليه الكرا هذا مشكل، خاص حسبان يخلص ليه الكرا. حتى مامبيدي كان عنده نفس الفيلم، ولكن je crois بان دابا خلصوا لهم الكرا. ولكن هاد القضية اللي الناس كيبقاو يقولوا ديال لا راس جا لقى الدار مسدودة، هضره خاوية هادي. السيد لا كاري راه كاري، المحكمة هي اللي كدير ليه الافراغ. دابا انت كاري ونجي انا الصباح وحيت ما خلصتينيش في شهر شهرين 4 عام ما خلصتينيش ندخل دارك وندار ونسد عليك. هو واحد الحاجة اللي بغيت، واحد الحاجة، واش هو اللي كاري ولا الراجا؟ لا الراجا اللي كاري. اذا هو ما عندوش دخل في هذا الشيء كامل. هو في الاصل لا، هو في الاصل ما عنده حتى شي دخل. هو بغى يبدل هذيك الدار، قال لك الباب كيتسد عليه. يقدر يكون دارك عادي باش يقدر يبدل كما كنتي السكن يقدر يبدل. وهي انا كي قلتي انت هادي راه ما يمكنش مول الدار يجي يدخل الدار صحة. انا هادي الا دخل هو ودار في اخبارك راه الموسيقى غنقول لنا راه كانت فيها شي 50 مليون خرج عليا صحة. ما عندوش الحق، ما عندوش الحق، القانون راه واضح. mais bon واخا d'accord. ناخذوا المستمعين الاوفياء ديالنا. السي عمر من كازا. الو السلام عليكم. وعليكم السلام سي عادل. اهلا وسهلا. تحية ليك والطاقم المرافقين ديالك والطاقم التقني اللي معكم. مرحبا شكرا خويا. الله يخليك. التدخل ديالي على الجمع العام المقبل لفريق الرجاء البيضاوي اللي كيتسناو في جميع مكونات الفريق، كيتسنى في جميع الجمهور ديال الرجاء الرياضي، كيتسنى السي سعيد حسبان انه يعلن على الجمع العام. انا لحد الساعة متفاجئ لواحد المسالة، داكشي علاش انني خديت الجرأة انني عيطت لكم. مرحبا. هي مسالة ديال الترشح ديال محمد بودريقه. انا ما فهمتش كيفاش الواحد الانسان اللي وصل الرجاء لواحد المستوى اللي ما وصلت ليه ومعمر في تاريخ الرجاء الرياضي، وانا تنتحدى اي واحد يقول لي على ان الرؤساء ديال الرجاء اللي دازوا قبل منهم كانوا كيجيبوا الشكاره وكيجيبوا الفلوس ويجيو. كانت الناس كتجيب الذكاء ديالها بالتكوين العلمي ديالها اللي عندها وكانت كتسير به الفرقة. الفرقة ما محتاجاش لشي واحد عنده الفلوس. حنا عشنا هاد التجربة مع محمد بودريقه، شوف فين وصلنا. اللي كنزيد نتفاجئ ليه اكثر هو المسالة ديال المنخرطين اللي مأيدين هاد la candidature. انا بغيت نفهم واحد الحاجة، كيفاش هاد المنخرطين جابوا لنا بودريقه 2012، من بعد السي محمد بودريقه تعامل مع المنخرطين بواحد الطريقة اقل ما يقول ما يمكن ان نقول عنها انها ديكتاتوريه. لان شفتوا القانون الداخلي اللي توضع، كيفية ديال الجمع العام، لان هادشي عرفناه حتى جا السي سعيد حسبان، عاد باش خرجوا بزاف المسائل. الان عرفنا ان محمد بودريقه كيفاش كان كيسير الفرقة، كيفاش هاد المنخرطين اللي ومشاو في واحد الحقبة ديال محمد بودريقه ما بقاوش، واحد العدد كبير ديال الوجوه اللي خبرات وضحت فيهم فريق الرجاء البيضاوي. علاش؟ لانهم كانوا des cerveaux، كانوا الناس اللي عندهم افكار، كانوا الناس اللي كيعاونوا الفرقة. كنا بحال البرلمان، ملي كتقول برلمان الرجاء كان عندك رئيس اللي était épaulé par des commissions، ناس منخرط، كاين اللي كيعاونك في المستشفى، كاين اللي كيعاونك في العام كله، كاين اللي كيعاونك. دابا انا كنتسائل حاليا شكون هما هاد المنخرطين اللي كاينين دابا وكيساندوا محمد بودريقه وباغيين يجيبوا محمد بودريقه؟ عندهم مسؤولية تاريخية. انا نقول لك السي عمر، المشكلة اللي كاينه ماشي دابا هي في بودريقه. دابا بودريقه ولا هو le remède، ولا هو منقذ. علاش؟ لان عشنا مع الرجاء واحد الفترة ديال الرجاء عند الرجالات، الرجاء عندها، وفي الاخر فاش جينا للصح ودخلنا للجمع العام ما لقينا حتى واحد. الان هاد المنخرطين اللي انت كتهضر عليهم، اللي كيفاش هاد الناس جابوا بودريقه؟ لان بودريقه الان هو اللي كيبان منقذ، هو اللي كيقول لك حبس، انا الرجاء هاد la situation، انا واحد من الناس اللي وصلت الراجل هاد la situation، انا عارف comment ça se passe، ما كاين حتى شي واحد اللي غادي يجي يكون كيف كنقولوا الرجولة. خويا الراجل دابا خصها الفلوس، انا عندي الفلوس، جوج ثلاثة دابا نفكوا هاد ال finale، ما لقيناش. وجينا للجمع العام راك شتي لا السي حمدي، لا السي بوعبيد، لا السي الخلفاوي، لا كاع هاد الناس اللي كانوا مرشحين والو. le seul دابا اللي تجمعوا وهضروا ولقاو بانه بلا ما يكثر علينا الهضرة بزاف وبقى يغمقوا علينا ويديروا لنا الشعارات وداك الشيء، خاص الفلوس سالين. دابا الرجاء خاصها الفلوس. انا متفق معاك على انه الرجاء في واحد الوقت من الاوقات كان كيجيو الناس العلماء، نقولوا غلام ولا نقولوا صويري ولا نقولوا هاد الناس، ولكن هذيك l'époque c'est une époque اللي كانت فيها الامور دايزه. اللعاب كتعطيه 3000 درهم هو حدايا 3000 2500 وكيسيني prime signature 6 10 20 مليون. يمكن في واحد الوقيته كان ال top هو جريندو اللي كياخذ مع كذا 20 مليون وكياخذ. mais دابا c'est فيلم اخر، c'est عالم اخر، شي فلوس اخرى. c'est دابا المشكل هو بودريقه الان ما كاينش البديل. اعطيني البديل انت دابا. انت كتقول لي الرجاء، انا نسولك سؤال، نقول لك سولك سؤال. قلتي الرجاء ما خصهاش صحاب الشكاره، خصها هو دابا حسبان ما عندوش شكاره كاع، ما كايناش. كاين اللي كتكون عنده شكاره وتكون خاوي، هو ما عندوش شكاره كاع. اشنو دار دابا؟ راك انت دابا انت الا جينا نسولوك على حسبان الان الوضع ديال الرجاء اللي عايشه فيه، اللعابه كيتسالوا، المدرب كيتسال، المؤطرين كيتسالوا، الفيفا كتسال، الجامعة كتسال، كلشي كيتسال، مشاكل داخلية، مشاكل بين اللعابه، شكون اللي غيحل هادشي؟ واخا سي عادل الله يجازيك بخير. الرئيس ديال اي فريق ما كيتلقاش dans la pagaille، ما غاديش ننفقوا في الصباح السلام عليكم كنقلبوا على رئيس. والحل اللي اختاروه بعض المنخرطين اللي تغيير الرئيس هو ابسط واسهل حل. علاش؟ شوف هذه المدة ديال عام ولا عام ونص شحال من اجتماع دار ديال المنخرطين ما وصلوا حتى نتيجة. alors كان بالامكان ديالهم انهم هذوك الفلوس ديال les salles والفلوس ديال العشاوات وداك الشيء كانوا يخلصوا بهم مثلا الموظفين اللي هما تيقول لك ان موظفي فريق الرجاء البيضاوي ما عندهمش، ما مخلصينش 8 شهور، ما مخلصينش هذه من جهة. من جهة اخرى السي عمر دابا انت دابا قلتي لي on trouve pas un président في la pagaille، ودابا انت عطيتيني حل ديال la pagaille، نجمعوا فلوس العشاوات ونخلصوا بهم الموظفين. الموظفين كيتسالوا 900، راه 900 مليون كيتسالوا الموظفين والمعطرين. non شوف السي عمر الطريقة شوف السي عمر شوف الرجاء دابا اللي لعب على البطولة ولعبه دات الكاس الان وصلت لواحد المرحلة حرجه. ça veut dire فيفا جامعه الامور ما بقاتش امور ديال خليو حسبان حكا غادي ان بودريقه غادي يجيب 11 مليار اللي كاينه دودات ما غاديش على 25. شوف غادي يجيب 11 مليار غادي يحل المشكل. شوف انا ما شغليش بودريقه. اسمعني السي عمر، رجل الاعمال في العالم غادي يجيب 11 مليار ويقولوا هاكو السي عمر. اولا السي عمر هاد 11 مليار كتهضر عليها انت ما كايناش، لان كاينه 10 11 اللي هي effectif. اسمعني نقول لك، ما غاديش على ال bilan كامل. اسمعني نقول لك، اسمعني. نعم. الوضع الان ديال الرجاء البيضاوي ما فيش 11 مليار، 11 مليار داخله فيها الضريبة وداخلين فيها les litiges. الضريبة كاينه واحد 8 ديال المليار، فاش كتحيد الضريبة les litiges يقدروا deuxième division. اسمعني، 11 مليار فيها ضريبة واحد 8 المليار اللي عند فراقي كاملين. راه الراجا يمكن حسبان بغى يدخلها ويديرها، الوداد، الكوكب، الجيش، كلشي عنده الضريبة، المغرب كله عنده الضريبة، ولكن الحسبان بغى يدير الضريبة مزيان، c'est très très bien. الا حيدنا الضريبة اللي غيجلسوا ويتناقشوا عليها ومن بعد يلقاو لها حلول كيف داروا. الراجا الان ال déficit، نقول لك ال déficit اللي عند الرجاء هو واحد 2 مليار ونص ولا 3، فيها كل شيء. Je ne suis pas un analyste financier، فهمتي باش غادي نهضر. لا انا كنهضر معاك، شوف انا كنهضر معاك التقرير المالي، نقطة واحدة، التقرير المالي ديال بودريقه بالنسبة لي غادي يكون اكبر خطر على المستقبل ديال الرجاء. مزيان بالنسبة لك انت، oui مزيان. ما وصلش الرجاء، واش توصل لنهاية ديال كاس العالم للاندية وما تستغلش هذا au niveau ديال ال marketing، au niveau commercial، وتزيد بالفرقة القدام، ما يمكنش. فقد الشيء لا يعطي. انا بالنسبة لي الترشح ديال محمد بودريقه. وشوف عمر سي عمر، انت دابا خديتي حطيتي واحد الوضع وخديتي غير السلبي اللي فيه، قلتي وصلوا لل finale ديال coupe du monde وما نستغلوش. بعدا راه وصلنا لل finale ديال coupe du monde. راه المشكل سي عمر، اشكون نقول لك واحد القضية، شي المشكل ديال الرجاء شنو هو؟ هو فين ما كيكون شي واحد اللي خص كلشي يتجمع عليه لمصلحة الرجاء، كندخلوا في الصراعات الشخصية. الان بغض النظر على بودريقه، انا تسولني، انا غنقول لك انا ما متفقش على ان بودريقه يرجع. انا الراي ديالي انا عادل العماري شخصي، ولكن الان الوضع ديال الرجاء خاص شي واحد اللي ما تكونش عنده الكبده على الفلوس ويجبد الفلوس. سالينا نقطة. بودريقه يجيب 3 4 5 16، يجيب اللي غيجيب. المهم بودريقه بغى يجي. اسيدي بودريقه كنتي من الناس اللي داروا المشاكل في الرجاء، واجي حلها صافي خويا، عندك الفلوس جي، ما عندكش يجيبوا شي واحد عنده الفلوس صافي. انا دابا انا غتقول لي مشارك ولا بودريقه، نقول لك مشارك اخويا. الا هاد مشارك بغى يجي، السيد عنده ال ticket وعنده الفلوس وعنده باش يجي يحل مشاكل الرجاء، وندير معاه انا كاع بودريقه وندير معاه اللي كان. مهم انا دابا خاصني شي واحد عنده الفلوس اللي غيقدر يحل المشاكل. بودريقه انت كتقول على بودريقه كيفاش جابو، راه هو اللي كاين، راه بوحدو اللي كاين. كاين شي واحد اخر، لقينا شي واحد اخر وما جبناش. جيبوا خويا رئيس وجيبوه مرحبا. الان الوضع ديال الرجاء واضح وبين، خاصها الفلوس، لان الوضع اللي وصلت ليه وضع صعيب، ما بقى والو. الفيفا ولينا في المشاكل لعابه. تنظن حتى النية ديال بودريقه دابا غتكون نيه صالحه. شوف، حيت كان دار اخطاء، يعني بغى يدخل بغى يصلح الاخطاء ديالو. دابا الرجاويين، هاد الرجاويين كلهم الا قلتي لهم شوفوا انا X، اي واحد من غير بودريقه عندي الفلوس وعندي وغنجي زيد. وبودريقه غتمشي عند بودريقه تقول لي خويا سي محمد الله يجازيك بخير، السيد عنده المليارات وجيب فلوس، يقول لك زيد اخويا زيد، انا راه بغيت نعاون. بصح بغيتي تعاون اخويا، هذا الشيء اللي واقع فيه الرجاء وداك الشيء انت كنتي من الاسباب اللي وقعت فيه وداك الشيء، بزاف ديال الامور، زيد جبد الفلوس وزيد عاون خويا. ما كان جيبوا لنا مشارك ولا جيبوا لنا داك بوعبيد، ولكن يكون شي واحد عنده باش يزي سيدي انا غنجي نشد الرجاء. لحد الان واحد اللي بغى يزيد لهذا الفيلم هذا، حيت راه مع المسطين اللي كيقدروا يجيو لهذا الرجاء دابا، راك خصك تكون مسطي باش تفيق الصباح. الهضرة اللي كان قال لنا الابراهيمي حتى هي كانت شوية مزيانه، تعاونوا خويا. اللي بغى يدخل المكتب ما نجيبوش هادو، عرفتي الثلاثة كنجيب هذا عنده جمعية وهذا عنده حياحه وهذا عنده كذا، وكنجيبو معايا باش سيدي جيب صحاب الفلوس، هذا يعطيك 50، هذا يعطيك 100، هذا يعطيك، ونديروا مكتب عاطي بعدا بوحدو واحد 500 ولا 600 مليون بداو بها، ماشي الرئيس بوحدو يجبد ويجبدوا معاه كلشي. mais الان ما كرهناش حنايا دابا يخرج لنا مشارك، انا بغيت نسمعوا بعدا هاد المشارك كيقولوا مشارك غيجي لا غيجي، راه صاحب بودريقه، راه حزب واحد، يريح هو وياه قهيوه، يشربوا قهيوه ولا اتاي بريريد، بودريقه تسخر اللور انا غنزيد، ويجيو مفاهمين بجوج ويقول لك حبس هاد بودريقه هذا الرجاوين باغيين وما باغينوش، ها هو انا غنزيد، ها هو خلى ليا بلاصتي، ويجيبوا لنا شي واحد عنده الفلوس ويزيد ومرحبا به. mais حنا دابا كنقولوا المنخرط، دابا تتجمعوا المنخرطين تصالحوا، عاد ولي كنقولوا حكا ومال هاد المخارطين جابوا لنا بودريقه، وما راه هو اللي كاين، لقينا شي حاجة اخرى وما جبناش، هو اللي كاين صافي. نهار يخرج شي واحد اخر، اول واحد غنقولوا ليه سير بحالك هو بودريقه. بودريقه سير خلى عنا، سير عطينا اتساع بعد منا، ها واحد السيد عنده الفلوس باغي يزيد. حاليا هو اللي mais bon هذا الشيء اللي عطا الله. d'accord، انا بغي غنذكر بانه اليوم البارح صيفط حسبان، صيفط حسبان البارح، صيفط رسالة للجامعة دار فيها اللائحة ديال 80 منخرط جديدة و80 منخرط اللي غتكون في الجمع العام. هذا الشيء ديال حسبان. الجامعة جات اللائحة، وكنظن بان حسبان صيفط لهم حتى فوقاش غيدير الجمع العام ديالو، لان الجامعة قالت بان اخر نهار ديال الجموع العامة هو مارس. فمارس. حنا دابا فاش؟ في فيفري. شحال اليوم؟ 21. alors 21 نزيدوا على واحد 15 jours ولا 20 jours، ها غنساليو في هذيك في الاخر ديال مارس. المهم dans tous les cas حسبان اللي على جمعان غيكون في الاخر ديال مارس بالحساب، حنا كنحسبوا. صيفط الجامعة اللائحة ديال المنخرطين وصيفط ليها الجمع العام، mais هذاك الجمع العام كلشي حتى واحد ما عارف، top secret، صيفط واحد البرا مشمعه باش حتى واحد ما يعرف. mais bon غنعرفوه ما تخافوش ياك. الجامعة جاتها la liste وغادي تدرس la liste اللي صيفط حسبان، وغتقول للمندوب ديالها واللي غيكون يمثلوها بان هاد la liste اللي كاينه هي هادي، ها la liste الاخرى، ها اللي غيدخل ها اللي ما غيدخلش كذا. ولكن من الاشياء اللي خصنا نركزوا عليها هي الهضرة اللي قال الابراهيمي، اللي بغى يجي الرجاء واللي بغى يدخل للمكتب ديال الرجاء. المكتب ديال الرجاء ماشي تفيق الصباح وتلقى راسك انت عضو في المكتب وانت كتهضر وداك الشيء. اجبد واحد 50 لواحد اللي عنده الفلوس يعطي 100، عسلفو ماشي راه واحد ما كيعطي، اعطيو بقديو بيد ما نرجعوا. d'accord، ناخذ مستمعينا الكرام فاصل بعدها نواصل. رجعنا معكم مستمعينا الكرام دائما في راديو مارس. نمشيو لفاس عند خالد. سي خالد تقطع معاه الخط. حموده من مديونه حتى هو هرب. محمد من ناظور. محمد، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. وعلي لاباس؟ صباح حبيبي، بخير بخير الحمد لله. يعني انت مزيان؟ حامدين الشاكرين. الله يجازيك اخويا. باش نهضروا على الكره على الرياضة ولينا نهضروا على المشاكل. ورا المشاكل جزء من الكره. ها المشاكل جزء من الكره، ما حد ما مشاكل ما كايناش. الريال فيها المشاكل، البارسا فيها المشاكل، العالم كله فيه المشاكل عادي. يبان لي اخويا ملي دخلت 2018 حنا المشاكل. لا شوف، ملي دخلت 2018 حنا في العز، ربحنا Coupe d'Afrique وربحنا الشان وربحنا ال Champions League وربحنا مشينا ال Coupe du Monde او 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 بالعكس عام زين هذا. الفراقي غادي مزيان، هذا عام زين جديدة ياك. اويلي هذا العام هذا راه ما نعقلش على شي عام داز بحالو. ايوا خويا الله يزين ليا. هو الخير فيما اختاره الله، خير فيما اختاره الله. محمد اخويا الحسن من كازا. عادل اخويا، نهار كبير هذا اللي سمعنا صوتك، نهار غليظ هذا في حالي. مرحبا مرحبا، نشكروك على التدخل ديالك. مرحبا خويا. هذاك السيد اللي سميتو عمر، مرحبا، لان كرة تبدلات وياه ذاك الوقت راه السي خربوش والسي سعدو والظلمي قبل منه شحال من واحد لعبوا فابور وياه. وانا باقي عاقل، شوف باقي عاقل الله العظيم. الا كنت مع زكريا عبوب كنا في بانكي وكنا كنهضروا وكان كيعاود ليا والله العظيم باقي عاقل، قال لي عادل جاتني PSG وانا كناخذ 3000 درهم في الشهر وموقف وما عاطينيش شي 3 شهور ولا 4 شهور وما نهضرش. صح. وجاتني PSG، اسمع جاتني PSG وبغاو يعطوني 1.5 مليار والراجا كتعطيني 3000 درهم في الشهر وقالت لهم لا خصكم تعطوني 3 المليار. قال لي واش ما تفروحش، انا كناخذ 3000 درهم وموقفيني وما بخلصش 3 شهور وكيقولوا لل PSG لا 3 المليار. قال لي وتسطع يلا والله تتسطع. اما دابا الوقت تبدلات، الوقت تبدلات عادل كما قلتي الراجا دابا محتاجه الفلوس، داك الشيء اللي كاين، محتاجه الفلوس. والخطا اللي دار بودريقه ماشي انه تخلى على الراجا، برزطوه شوشوا عليه. انا ماشي مع بودريقه ولا مع شي واحد اخر، شوشوا عليه وانسحب بسهولة. ودابا مستعد يرجع. انا كنت كنقولها قبل كما كتقول انت، الوحيد اللي يقدر يفك لهم المشاكل هو بودريقه، لانه تيحب الفريق وما غيجبد الفلوس، وحنا اللي غيجبد الفلوس مرحبا به. وعندي واحد السؤال خويا عادل، واش ممكن يدوز الجامعة توافق على جمع عام استثنائي اللي يحضروا فيه المنخرطين ولا تسنى حسبان؟ لا، الجامعة الملكية المغربية غتسنى حسبان، لان حسبان بز منه يطبق القانون باش الناس يفهموا. الان الجامعة عطاتو شهر باش يعلن على جمع عام، الشهر اليوم يسالي. حسبان البارح صيفط الجامعة باش نعطيوكم الاخبار، الحسبان صيفط الجامعة اللائحة ديالو ديال المنخرطين اللي خصهم يحضروا الجمع العام في الاجل القانوني، في الاجل القانوني، c'est normal. اذا الحسبان بقى ساكت ولكن راه طبق القانون. صيفط الجامعة قال لهم ها اللائحة ديالي، ها النهار اللي غندير فيه جمع عام. مزيان مزيان. الجامعة، اللجنة ديال الحكمة واللجنة ديال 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 القوانين ديال الروح الرياضية، ياك غادي يشدوا هذاك الشيء اللي صيفط حسبان، غيشدوا السلام عليكم وعليكم السلام، اللائحة، هاد اللائحة فيها فلان وفلان وفلان وفلان، غيقارنوها باللائحه اللي كانت عند بودال. خويا هاد اللائحة ديالك راه هاد الناس هما غيجيو يحضروا، ها اللي غيجي، ها اللي غيجي، هذا ما غيجي، هذا غيناقشوا اللائحة، وهذيك الساعة غيخرج القرار ديال الناس اللي حيت الجامعة في القرار قالت بان يعاد الجمع العام الاستثنائي، غيتكمل الجمع العام الاستثنائي بمن حضر في هذاك الجمع العام. اذا كاع دوك الناس اللي حضروا هذاك الجمع خصهم يكونوا في هذه اللائحة اللي صيفط حسبان. يعني الا ما كاينش تقدر توافق على الاولى السي عادل. شوف، الا ما كاينش، الا ما دارش حسبان هذا الشيء اللي قالت الجامعة، غدوز معاه المرحلة ديال العقوبة ان شاء الله. حتى حنا بغيناه يتعاقب. المهم الرجاء راه المشكل الاول والاخير ديالها مشكل مادي، بغينا اللي يجيب الشكاره ويجي، ماشي رؤساء اللي كيهضروا غير من البعد. راه السي احمد بن حسين تا هو بغى يعطي مليار، ولكن راه كيهضروا غير من بعد. شوف الحسن، نعم خويا، كاع هذوك اللي كيتسمعهم كيقولوا غنعطي وغندير وغنجبد، ما عندنا ما نديروا بالهضره. شي دابا انا هاد السيد هاد السي عمر خرج قال واحد القضية زوينة، وانا والله ما فهمت كيفاش هاد المنخرطين بغاو يرجعوا بودريقه. مزيان، حيد بودريقه، يلا زيد. شكون كاين؟ ما كاين حتى واحد. انا والله ما كرهت، انا ما كرهتش. دابا كيقولوا بزاف ديال السميات اللي كبيرة، بزاف ديال الاسماء. دابا فاش كتقول مشارك كلشي كيعرفوا، السيد محترم، شركات في المستوى العالي، ما كنديروا حتى واحد la pub، هذا واقع. السيد عنده الفلوس يزيد. هذاك السيد صاحب بودريقه راه غيكونوا بيناتهم كيتلاقاو وكيهضروا، يتفاهموا هو وياه. الا هذا المشارك باغي يزيد، الله يسهل عليه، مالنا حنا شكين، يزيد اخويا ويتفاهم مع بودريقه، وبودريقه حيد وزيد مشارك، وها حنا بخير. فين كاين المشكل؟ يزيد يتعاون معاه خويا عادل. كنحييك هذا الروح، لانك اول واحد جلدتي بودريقه، ولكن المرحلة تقتضي عوده بودريقه، راك مساندو. برافو. شوف اخويا، انا المنخرط. شوف حسن، السي الحسن، حنا مع الحق، مع الحق. شي نهار اللي شي واحد غيكون معاه الحق نعاونوه، اللي ضد الحق غنضاربوا معاه. سالينا. شكرا مع الحق عادل، وتنشكركم مرحبا مرحبا السي حسن. شكرا خويا، الله يتهناكم خويا. مرحبا، برنامج ناجح 100%. الله يحفظك. استمروا. شكرا انا حبيبي. عبد الحق من كازا. وعليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. خويا عادل كي داير؟ لاباس الله يحفظك. تحية لسعد خربوش وخويا سعد الودادي. شكرا شكرا، ربي يخليك. وتحية للجوي. عندي واحد ثلاثة نقيطات خويا عادل بغيت ندوي عليهم الا سمحتي. مرحبا. بحكم انا رجاوي وغادي نهضر على محمد بودريقه اللي داز في الرجاء، ودوزنا مع واحد الايام زوينة، وما نسوش الخير ديالو اللي دار والاخطاء اللي دار. يعني العيب ماشي هو الانسان ديال الخطا، العيب هو يستمر على نفس الخطا. هذه نقطة. بودريقه غلط اول تجربه، كانوا مع ناس اللي ربما هو عنده الفلوس، وكما كتقول انت تيكيت وباش يخدم خدم، ولكن كانوا مع شي ايادي خفيه اللي ربما ما خلاوش يخدم وطيحوه في الفخ ودار شي حوايج اللي خايبة. دابا هو بغى يرجع، بغى يصلح الغلط ديالو، حنا معاه مرحبا. ولكن انا عندي اكيد بانني محمد بودريقه غادي يرجع وغادي يبين الناس هو بحكم رجاوي، وغادي يخدم وغادي يمشي بالرجاء مزيان ان شاء الله. هادشي اللي كنتمناو. النقطة الثانية بغيت نسول اسماعيل بن المعلم واش حاليا وقع في الرجاء. رسمي وعنده حق يلعب هاد الماتشات اللي جايين. لا هو عنده حق، هو وقع مع الرجاء والبارح سينا رسميا مع الرجاء، ولكن باقي ماشي qualifié. غت qualifier الجامعة ويلعب. الله يحفظك خويا عادل. والنقطة الثالثة اللي بغيت ندوي عليها، واخا انا رجاوي وروح رياضية، بغيت الوداد ان شاء الله هاد المقابلة هادي، وكنتمنى من الجمهور ديالهم يحج الملعب ان شاء الله. برافو برافو، شكرا. الوداد و90 دقيقة ديالنا مرحبا، غادي ما غنسكتوش 90 دقيقة زاهيين كنشجعوا كما مع الاهلي درنا فيهم واحد الرعب في ال terrain، تولوا كره ما كيقدرش. حنا دابا مغاربة، حنا كلنا مغاربة دابا، حنا روح رياضية ديال الشنآن دخل هنا الودادي. لا داكشي صافي، داكشي قديم ما بقاش، صافي دابا صفحة جديدة وروح جديدة. انا رجاوي كنديربي ما نكذبش عليك، فيما كتشد الراجل كره كنتهز كنغوش بها، ولكن مع الوداد مع فرقه اخرى كنبغي الوداد تربح، بغينا ندخل واحد 45. برافو عليك عبد الحق، برافو. المكي من كازا، سي المكي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. كلشي بخير؟ ça va الله يحفظك خويا. انا بغيت نوه بهذا البرنامج ديالك وصافي، انا ما عندي ما نقول. الله يحفظك، هذاك الشيء اللي كاين كتقولوا انتم. الله يحفظك اخويا المكي، الله يحفظك. على السي سعد وعلى السي. مرحبا مرحبا حبيبي، شكرا شكرا شكرا. انا كنتمنى الوداد الربح ان شاء الله. يا ربي امين، نتمناو الوداد الربح ان شاء الله. شكرا. خالد من كازا. السلام عليكم خويا. وعليكم السلام ورحمة الله. ça va كلشي مزيان؟ خير الحمد لله. الله يبارك فيك. الله يحفظك. انا خويا بغيت ندوي على الرجاء. نعم. صراحة انا مع الناس اللي بغاو بودريقه يرجع صراحة. عرفتي علاش؟ حيت هو الوحيد اللي خرج ودوا، هو الوحيد اللي تقريبا اللي ممكن انه يجي ويعطي الحلول. الناس الاخرى اللي دواو صراحة غير الهضرة، ما شفنا حتى شي حاجة. هو هنا، هو في هذه القناة، هو في هذا ال page في فيسبوك، ما كايناش شي حاجة زعما اللي كتبين لك باللي راه غادي يدير شي مشروع ولا شي حاجة. وصراحة حنا معاه، حنا مع سي محمد ان شاء الله يجي. النقطة الثانية على قبل ياجور، ماشي هو اول واحد ولا اخر واحد اللي غادي يضيع فينا شي صراحة. زعما كنتمنى من الجمهور باش يدعموه ويعاونوه. عادي، هذه كره القدم، ممكن يضيعوا ممكن يسجلوا. الا كان ضيعوا راه الماتشات اللي كانوا دازوا راه هو اللي تقريبا عطانا ديك 3 points، وهادشي اللي بغيت نقول. الله يحفظك خويا، شكرا خالد، شكرا. جواد من كازا، جواد تقطع مع الخط. هشام من تطوان. الو خويا عادل، صباح الخير. صباح الخير خويا عادل. oui صباح الخير. صباح، تحية لك وتحية للظروف اللي معاك. الله يحفظك. ونقول لك واحد الهضرة نسيتيها شحال هذه ما قلتيهاش. oui. اللي كتذكرها عاد صديقي يذكروا بخير. oui. سارعوا سارعوا انقاذ الرجاء. سارعوا سارعوا سارعوا، حنا مع اصحاب الشكاره اخا عادل. oui. حنا قلوبنا مع الرجاء، عبر التلفاز ولا عبر في ال terrain، ولكن حنا الهدف ديالنا هو انقاذ الرجاء. كلشي يتخلص، كلشي يلعب، واللي بغى يمشي يمشي، واللي بغى يجي يجي. حنا خصنا تكون الاندية ديالنا تكون مزيانه، oui، بدون مشاكل وبدون اي الطاقة البشرية تكون مزيانه، فهمتي؟ oui. وكنشكر اخي عادل على هذا الروح القتالية ديالك في البرنامج والاستمرارية. الله يحفظك يا هشام، الله يحفظك. وراك عزيز وغالي، انا هو اللي عطيتك القرعة. مرحبا. انت هو اللي خرجتي علينا. انا هو. انت هو اللي جبتي لنا الصبليون وبرطيس. والله يسمح لك اخويا هشام في هذا الصباح، الله يسمح لك. وكنا دورتي شوية هكا جبتي شي دنمارك ولا شي. اسمع اخويا عادل. ملقب بوطبسيط. اشنو؟ وانا ملقب بوطبسيط. وتحية كبيرة لحسن بوطبسيط صاحبنا. ايوا الصديق ديالنا. مرحبا هشام، مرحبا اخويا، شكرا شكرا. محمد، سي محمد مولاي يعقوب، مشى مولاي يعقوب. رشيد من فاس. الو السلام عليكم. رشيد، عرفتي هزيت عينيا ويبان لي العلجي وبان لي اكرم واقفين عليا بحال هكا ونقول او اش واقع؟ اش واقع؟ انا شي لعيبة تخلعت. ناري ناري عبد القادر هو ما بين ليا والو، جيب واحد الشكيكيره والله ما سخف فينا شي واحد، راه امورنا واضحة. رشيد. نعم سيدي. ça va خويا بخير. تحياتي لك وتحية الضيوف. مرحبا. الله يخليك، بغيت غير نسولك وما تجاش مني خلصت. لا مرحبا حبيبي رشيد، مرحبا. بارك الله فيك اخويا العمري. مرحبا. بغيت غير الله يخليك، ما انت دابا كنعرفك راجل الساعة ورجل سميتو. مرحبا. الله يخليك، بغيت غير نطلب منك واحد الطلب، لحقاش هذا هو المنبر الوحيد اللي لقيت اللي عندي سميتو اللي بغيت اللي كنترجى فيه. مرحبا مرحبا، طلب اسيدي. الله يخليك، بغيت غير نعرف الله يخليك شي مدربين عندنا مغاربة ما كنبغيو نستافدوا من الكلام ديالهم، كيهضروا باللغة الفرنسية، وحنا راك عارف الشعب المغربي، راك عارف الثقافة ديالنا. Oui. بغيناهم غير سميتو ملي كيكونوا كيديروا معاهم شي حوارات ما يبقاش يديروا الكلمة بالعربية والكلمة بالفرنسيه. هذا هو الطلب ديالي اللي بغيت. دابا بغيتي تقول لي بان كاين شي مدرب، ودابا شوف على حسب la culture، فين واحد كبار وفين كذا، هذا الواحد بعض المرات كيهضر بالعربية ومن بعد تخرج ليه شي كلمة français، ولا كيهضر français وتخرج ليه كلمة بالعربية. دابا ماشي كاين. شوف كاين برامج، شوف انا نقول لك حسن، انا نقول لك واحد، محمد فاخر واحد السيد اللي انسان ديال التواصل، كيهضر كتفهم واش كيقول. الصباح كيجي المارساتاك émission بال français، كيهضر معاهم بال français وداك الشيء، ولكن بعض المرات كتخرج الكلمة بالعربية ولا كلمة بالدارجة ديالنا ولا هذا عادي، زعما ما كاينش الاشكال، ياك؟ لا متفق معك، ولكن اغلبية كتلقى كلمة بالعربية يعني كلمات بالفرنسيه. راك عارف حنا دابا حنا دابا شوف راه حيت كاينين les mots techniques في الكره قالوا بالفرنسيه، صعيب انك واش. المهم خير فيما اختاره الله، خير فيما اختاره الله، صبرا جميل. ابراهيم من خريبكه. ابراهيم. خويا عادل، خويا ابراهيم كي داير؟ بخير ça va الله يحفظك. لاباس عليك؟ الحمد لله. ما عرفتش شكون معاك في البلاطو تما بخير. معايا سعد عبد الفتاح وحموده خربوش. كدا اخويا حموده بخير. الله يبارك فيك اخويا ابراهيم. خويا سعد الله يحفظك خويا. خويا واخا معطلة ماشي مشكل اخويا، ما مشى معاك باس، ماشي معاك باس. خويا عادل بغيت نهضر معاك واحد ثلاثة نقاط الله يحفظك. الاولى بعدا رسالة بغيت نسولك على الدبلوم ديال التدريب، واش يقدر يديروا اي واحد؟ تمشي للعصبه اللي انت تابع ليها وتدفع مع راسك وتقاد الامور ديالك وتجيب وريقاتك ويكون خير. انت تبدا من ال D. واخا خويا عادل. والثاني خويا بغيت نسولك على واحد القضية، واش ما جاتك شوية غريبة العاصمة العالمية تقريبا ديال الفوسفات ما كاينش عندها terrain في الملف ديال المغرب ديال 2026؟ ما سمعتكش. قنيطره خريبكه. مال خريبكه؟ قلت ما عندهاش زعما terrain، لانه المغرب ما دارش باش احتضن المونديال ما يكونش عنده terrain. واخا ابراهيم بغيت نسولك شي واحد السؤال، حيد لي شي terrain من هذوك ودير بلاصتو ديال خريبكه، شكون تحيد؟ انا ماشي قلت شكون على حيد، غادي تسول المسؤولين. لا انا نهضر معاك الثانيت، انت دابا انا سولتك انت، دابا الملف فيه باش كتجيب Coupe du Monde، كتجيب Coupe du Monde واحد المدن اللي فيهم مطارات، فيهم لوطيلات، دابا انت كتسحبوا غير terrain. ولكن اسمح لي، واش عاصمة ديال الفوسفات ما يمكنش يكون فيها داك الشيء؟ سي ابراهيم، انا نقول لك حنا دابا ما بقيناش كنديروا ملف ديال Coupe du Monde في الوراق في الماكيت، حنا دابا كنديروا ملف ديال Coupe du Monde بالواجد، ياك مزيان. فاش كنديروا مدينة اللي غادي تحتضن مباريات ديال كاس العالم، خص تكونوا فيها على الاقل واحد 8 ولا 10 ديال لوطيلات 5 نجوم، خاص تكون فيها مطار باش راك عارف ديال الطيارات، خاص تكون فيها بزاف ديال الامور اللي بنيه تحتيه و و و و و بالاضافة ان الملعب السعة ديال الجمهور ديالو لا تقل على 30,000 متفرج. كنت في ورزازات ما عندهاش فرقه في ال première، على الاقل ال deuxième série غادي يدخل 30,000 متفرج من بعد المونديال. تاش من ورزازات؟ وهذاك ال terrain اللي داروا في ورزازات، اللي قالك غيكون في ورزازات حتى هو غادي يكون. هذاك غيديروا راه ورزازات راه اكادير، راه المنطقة وحده، و en plus اللي تزاد هو فاس ماشي ورزازات، فاس هو اللي تزاد، مشاو داروا فيه دوره وشافوا، لان مدينة فاس مدينة كبيرة ومدينة فيها لوطيلات وفيها داك الشيء اللي تزاد هو فاس. دابا ورزازات باقي ما فيهاش terrain، كنظن بانه باغيين يديروا تطوان، لانهم غيصيبوا ملعب كبير بمواصفات كبيرة ديال 60,000 ولا 70,000، والخمسة المدن اللي كاينه مع العاصمة غادي تولي عندنا واحد 8 ديال المدن باينة واضحة. وحنا ما كرهناش خريبكة يديروا فيها حتى terrain ويصايبوا فيها لوطيلات ويقادوا فيها. علاش؟ عندكم الامكانيات، راه كاين المحتضن تما يقدر يدير بزاف ديال الحوايج ومرحبا. ولكن باش تقول لي mini-foot دخلني من ال mini-foot، كنظن الدخلة هذه عندك طويلة بعيدة من ال mini-foot بغيتي تدخل ليا. ما شوف راه فاش كنعزلوا مدينة باش تحتضن المباراة ديال كاس العالم خص تكون فيها ماشي terrain. اولا ال terrain خص تكون فيه 30,000. ثانيا الملاعب ديال l'entraînement خص تكون عندك، الا جا عندك غير groupe واحد. حنا بعدا باش تعرف الزهر 26 شحال غتكون الفرقة 48 ولا كذا 40 غنزيدوا غتزاد راه. Alors غادي خص تكون عندك 10 ديال المدن. ما كرهناش حنا خريبكة حتى هي يديروا فيها لوطيلات ويديروا فيها التيرانات ويصايبوا لنا، مرحبا، حنا كرهنا ما كرهناش. غير هو دابا الواقع اللي عندنا دابا حنا خصنا نحطوش les maquettes، كنحطوا الواقع. كازا، الرباط، مراكش، اكادير، طنجه، فاس، تطوان، كاين بزاف ديال المدن اللي كاينين فيهم تيرانات وكذا وهذا. ولكن الواقع اللي عندنا هو مدن كبيرة فيها لوطيلات، فيها المطارات، فيها بنيات تحتيه. دابا حتى الملعب الجديد ديال الدار البيضاء غيكون حنا ما سمعنا كيكون في بوسكوره. وحتى بوسكوره كتكون غادي قريبه الناس ديال الخريبكه باش يجيو يشوفوا المقابلة. هذيك الساعة كلشي قريب، هذيك الساعة voilà. دابا حتى هادشي اللي كيدخل في الاستراتيجي ديال l'autoroute ديال الجامعة وكيفاش حطينا الملاعب. ولكن كي قال السي ابراهيم ما نكرهوش من au niveau الامكانيات اللي كاينه في خريبكه نشوفوا ملعب كبير. اللي كيقلقني هو هذا الفكر ورزازات ترى ونزيد ورزازات كاع فين كاين ترى مغرب واحد. هذا كاس العالم هذا تكون فيه السياحة اخويا، كاين خير فيما اختاره دخل فيه السياحة. لا ولكن هو راه هضر على المحتضن كي قال، لان المحتضن راه خصو حتى هو يخدم المدينة، لان حنا شفنا المدينة راه عندهم مكرفصه اخويا. خير فيما اختاره. صلاح من كازا. صلاح وصلاح. الو السلام عليكم. وعليكم السلام. كي داير السي عمر؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك خويا. كي داير السي خربوش، السي عبد الفتاح؟ الله يبارك. شكرا خويا. الله يحفظك خويا. خويا بغيت نهضر معاك في واحد جوج نقاط. النقطة الاولى ديال les arbitres في المغرب ديال الحكم جيد. ندوي exactement على الحكم جيد. تفرجت مؤخرا في الماتش ديالو ديال الوداد مع الفتح. ويعني كيبان لي، اسمع لي نقول لك الكلمة، كيبان لي arbitre ديكتاتوري، يعني الا قال شي حاجة ما خصكش تهضر معاه. كيجيني بحال هتلر كيدير صلاح. صلاح الله يهديك، الله يهديك يا صلاح. حتى جيتي وبقيتي تشير على السيد ها هتلر ها ديكتاتوري. شوف ما تعطيش هاد المواصفات بحال هكا، حشومه عليك اصاحبي. لا حيت حنا كنتفرجوا. لا شوف هضر، شوف اسمعني يا صلاح، اسمعني يا صلاح. نقولوا بانه عنده style ديالو ما كيبغي حتى واحد يجادلو عنده، ولكن تبقى تشير على الصباح، على الصباح هتلر اش بينا بيجي هتلر في هاد الصباح؟ لا اسمح لي يا سي عادل، اسمح لي يا سي عادل، سحب لي هاد هتلر في هاد الصباح الله يرحم لك الوالدين. لا ناقش، شوف نقول لك شوف ناقش انا وياك. الحكم جيد اولا من احسن الحكام اللي عندنا في المغرب، هذه ما يحيد حتى واحد. واش بغيتي دابا في هاد الصباح؟ دابا شنو بغيتي في هاد الصباح؟ في الصباح انا كنت كنتمنى انه يكون هو كيسمع دابا. شوف اسمع، واش شوف راه لا سمعك هاد الصباح غيمشي يقلب عليك. غير واحد حاجة اخرى كي داير دابا صلاح دابا l'arbitre ملي كياخذ une décision كيصفر، واش غيعاود يرجع فيها؟ لا ماشي غيعاود. لا هو بغى يقول بانه le style ديال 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 جيد رضوان agressif شوية، ما تهضرش معايا، هذاك un style، هذاك un style. انا نقول غير ما يكونش مبالغ فيه، حيت بعض المرات كيبان بانه مقلق. C'est un style، هذاك c'est un style ديالو. انا هضر معايا في القرارات التحكيميه ديالو، le style هذاك دبر راسو. انت يمكن نعجبك انا، يمكن ما نعجبكش، يمكن انا يعجبني رضوان، يمكن ما يعجبنيش. Le style ديال الانسان ما نناقشوش. Les goûts et les couleurs ça ne discute pas صاحبي. انت يعجبك الاحمر انا ما يعجبنيش، انت يعجبك الخضر انا يعجبني. كتمشي تهضر معاه كيجبد لك الصفر. مزيان اسيدي، مزيان، انا بغيتو مزيان اسيدي. اكولينا كان غير كيبغي يهضر شي واحد شوية ويضربوا براس و un style هذاك. حتى انا نعطيك مثال صغير، الجيش والراجل، اييه l'arbitre صفر بينانتي ديال الحراف مزيان. فاش سال صفر ال penalty l'arbitre وتزقل وبقاو يمشيو عنده عرقنا ولا ما عرفتش اش هادشي. انا الشي كون كان جيد والله ما يديروا داكشي بالله. علاش؟ شوف الواحد ما يبالغش، ما يكونش مبالغه، حيت يمكن بعض المرات كيبان بانه agressif ولا كيبان بانه معصب، ولكن اخويا اللهم معصب. انا هضر معايا القرارات التحكيميه ديالو، l'arbitre واش كيحيد لك شي حاجة، كيعطيك شي حاجة، كيغلط، هذا نناقش معاك جيد الحكم بالقرارات التحكيميه ديالو. اما le style ديالو خويا هو arbitre، انت لعاب ما تهضر معايا ما نهضر معاك، احترمني ونحترمك. واش دابا جيد الى صفر وما هضرتيش معاه غيجي يضرب معاك؟ لا. اذا فوقاش كيدير هذيك الشخصية حتى كتجي عنده انت؟ صح. وكنتمنى غير يبرد شوية الاعصاب اسيدي، ما يبردش، خليه بحال هكاك اسيدي. تمام خويا صلاح، صلاح خويا النقطة الثانية هو يازور. واش تبعد مني يا صلاح في الصباح ولا ما تبعدش مني؟ دقيقة معاك على يازور، كنتمنى يحيد منه ديك الانانية ديالو، ماشي حيت هو buteur غيبدا يضرب لنا بيلانتيات وما عمرو ماركاهم. الشريف صلاح راه اللي كيقول اللاعب يتيري بيلانتي راه هو المدرب، ماشي انا ماشي انت. انا على ما قريت المدرب دير الشاكير ودير مافيدي. شوف دابا انت كتظن بان غاريدو دير الشاكير وبانون وغيفيق الصباح سميتو ياجور وغيهز البالون وغيمشي ويحطو ويضربو ويزكلو. حنا كنزكلها في ال finale ديال كاس العرب جوج مرات، زكلها في بزاف ديال les matchs. شوف انا متفق انا وياك انه بحال حافظي حتى هو كيزكل ما عندوش مزيان، ولكن شوف واش دابا انت كتظن بان اي لاعب غيمشي يهز كره ويحط كره ويضرب بيناتي هكاك والمدرب ما كاينش، ما مسوقش المدرب؟ راه اللي كيقول انت الاول، انت الثاني، انت الثالث، المدرب. وكاينه بعض المرات كاينه بعض المرات دابا ياجور نهار الاربع ماركا 3 احسن avant-centre زقل بيلانتي لحد صافي ولا لا. كندوي عليه بيلانتي هو معروف من زمان بيلانتيات ما كيماركيو. ايوا نتمناو غاريدو يبعد منه، هذه حاجة normale. هو الخير فيما اختاره، والله الخير فيما اختاره. مرحبا صلاح، مرحبا هشام من اسفي. يا ربي الله، هشام من اسفي. السلام عليكم خويا عادل. وعليكم السلام ورحمة الله. خويا شخبارك؟ دير لاباس عليك؟ الحمد لله. تحية للاخوة اللي معاك وتحية للطاقم التقني والمستمعين الكرام. oui خويا راه المرة الاولى كتشد معايا الخدمة ما كنتش ندوز معاك، والمرة الثانية كذلك، وكيف ما قالوا الثالثة ثابتة. هو الخير فيما اختاره والله. خويا راه صعيب باش يجد لينا خدمة معاكم، نهار كبير هذا فاش لينا خاطر زيد لي اخويا. وخويا عادل يعني البرنامج بلا بيك ما عندي معنى، يعني منين ما كتكونش انت ما كتسمعش ليه. كاع حرام عليك، انت خصك تسمع للراديو ما تسمعش يعني من تحية كنحترم كاع المرشدين الاخرين، ولكن البرنامج مهدي بن علال صحفي كبير و jeune وتا هو عنده ما يقول بالعكس، وعبد العزيز الدراري كلهم بالعكس les jeunes كلهم جايين برافو عليهم. نعم مع احترامتنا كاع احتراماتي، ولكن شوف اسمع هشام اسمعني. نعم. عمرك ما تسمع لشخص، انت كتسمع ل une station الراديو بحال انا بحال مهدي بحال امين بحال كلنا بحال. المهم هاد l'émission راه ماشي ديالي، راه ديالكم نتوما الناس اللي كيهضروا، الناس كيعطيو اراء، حنا كنناقشوا كنديروا ال débat. اما انت تسمع للراديو ما تسمعش للاشخاص. نعم اخويا. مرحبا مرحبا هشام خويا، مرحبا. قراو بعض les SMS ديال المستمعين الاوفياء ديالنا. ها انت هذا ديك ديال الخريب كيهضر على ورزازات، هو خرج لك واحد قال لك عادل معاك اول حسن من زاكوره احتراماتي، هذاك اللي هضر على خريبكا من ورزازات، واش حنا ما نستحقوش يكون عندنا terrain؟ ودابا صافي قال هو صافي حيدناكم بحال الله يهديك اصاحبي. خرج شي واحد اخر ثاني خير فيما اختار والله. السلام خويا عادل، تحية عليك، تحية ليك وتحية للناس اللي معاك. انا بغيت غير نسولك علاش وليتي كتدافع على بودريق؟ ما عرفتش انا الناس فين كاين الدفاع ديالي هنا على بودريقه. انا وري لي قول لي انت مشيتي دافعتي على بودريقه هنا، انت بودريقه ما كاينش يتحارب معاك دي، غير الواقع اش كيقول. بودريقه حنا ماشي هنا كنضاربوا ولا كندافعوا، حنا كنهضروا على واقع. بودريقه واحد السيد اللي جا في واحد المرحلة منخرطين اللي عزلوه باش يجي، وهو قبل التحدي وقال غنجي. انا هذا واقع كنقول راه ماشي دفاع ديالي، هذا الواقع. انا عدو بالله ما قلت انا. دابا لا قلتي لي واش بودريقه ولا شي واحد اخر عنده الفلوس وقاد يجي ويعطي ودي، غنقول لك واحد اخر، ما نعزلش بودريقه. ولكن دابا بودريقه هو اللي كاين، نقول لك لا بودريقه خصو يمشي في حاله، لا واش انا مسطي؟ حنا راه ما كنبقاوش في راي واحد. الراي ديال بودريقه فاش كان في الرجاء شحال هادي، هذاك بناء على معطيات وعلى واقع اللي كنا كنعيشوه. الان الواقع تبدل، بودريقه جا un sauveur للرجاء، الرجاء خصها رئيس دابا عنده الفلوس يناقش يجمد يدير يفعل. mais بودريقه الى داروا اختيار بين وبين، واش حنا لقينا شي واحد اخر من غير بودريقه؟ ما جبناش. الرجاوي لقاو شي واحد اخر يجي ويجبد الفلوس من غير بودريقه؟ بودريقه دابا دار الرجولة مع الرجاويين، قال لهم اسيدي انا نجي انا قاد. العيب والعار الا خرج شي واحد اخر. حنا كنهضروا دابا على مشارك ولا كنهضروا على هذاك بوعبيد ولا، وقلنا لا خويا انا تقول لي مشارك ولا بودريقه، نقول لك مشارك. السيد كاين عنده الفلوس، جيب افكار جديدة، جيب اسلوب جديد، يمكن يجيب اسماء جديدة اخرى عندها الفلوس، مرحبا به. ولكن راه دابا راه le seul اللي كاين هو بودريقه بوحدو، هو le sauveur، هو اللي كاين. اش نقولوا ليه؟ لا سير بحال تضاربوا معاه باش يقولوا لا عادل ما كيضارب مع بودريقه. سيدي ما نضارب مع حد انا، واش انا شغلي؟ الراجل اسره الرجاء اتفقات على ان بودريقه هو اللي غيجي دابا، الله يسهل عليهم، مرحبا. حنا هنا ما مع ما ضد، حنا هنا نناقش بودريقه. حنا ما غنبقاوش ضاربين مع الحياة كلها ولا غنبقاو مصالحين مع الحياة كلها. بودريقه فاش كان في الرجاء شحال هادي كان عندنا اختلاف معاه على وجهه نظر، على الطريقة، على الاسلوب. الان مرحلة اخرى، هذه مرحلة اخرى اللي بودريقه ما جاش جا صحبه. بودريقه المنخرطين تجمعوا جلسوا لقاو بان اللي غيجي دابا خص يكونوا فيه بعض المواصفات. بودريقه قبل التحدي وجا، الله يسهل عليه، مرحبا. الا الى من هنا للجمع العام خرج اخويا شي رويجل وقال لكم حباس هاد بودريقه ما دارش لينا، انا غنجبد الفلوس وغندير، الله يسهل. هذاك الشيء اللي بغينا حتى حنا. محمد من مراكش. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. عادل كي داير اخويا؟ كي داير؟ تحية ليك وتحية للسي محمد خربوش. مرحبا. شكرا خويا. واحد الطلب الله يجازيك بخير الا مرحبا. جيب لنا السي سعيد حسبان ويشرح لنا امام هذا الاستعصاء وهذا العجز ديالو كامل، علاش ما يديرش توافقات مع السي محمد بودريقه ويخلي السي محمد بودريقه يشد الرجاء اللي جايب افكار جديدة وجايب عنده راس مال وعنده هذا سميتو باش يسوفي الرجاء. الى سعيد حسبان فشل ماشي نهاية العالم، راه كيستافد الاخطاء ديالو، يدير يوقف هذا ويجي السي محمد بودريقه غيجيب افكار جديدة والقافله كثيرة، لان الرجاء غادي دابا في نفق مسدود. الا ممكن السي عادل الله يجازيك بخير جبنا السعيد حسبان عندك الاستوديو تمايا واشرح لنا علاش نتشبت بهذه الرئاسة وهو ما درتي والو، ما جبتيش رؤوس الاموال، ما درتي والو، تشبت بالرئاسه، علاش؟ يشرح لنا علاش. وشكرا اخويا عادل. مرحبا اخويا، مرحبا. واخا يمكن بين حسبان وبودريقه كنظن بانه واحد ما حامل واحد، الحرب بيناتهم. حسبان يمكن يعطيها لاي واحد الا بودريقه، وبودريقه يمكن يجلس ويتناقش ويدير مع اي واحد الا حسبان، لان بيناتهم شنا هذا العام وشوية ولا هاد العامين اللي دازت حرب كلامية، هذا كيقول الاخر كيعطيه، الاخر كيجاوبو الاخر. mais المصيبة الكحله هي كان في وسط هادشي كامل كنساو المصلحة ديال الرجاء. حنا ما شغلناش في بودريقه، ما شغلناش في حسبان، ما شغلناش في الاسماء. حنا المهم عندنا هو الرجاء العالمي يكون في بلاصتو، واللي شدوا بناء على معطيات. الان المنخرطين ها هما داروا داكشي اللي عليهم وهما غاديين، ها هما ترجلوا وحدوا الكلمة وداكشي. الان بودريقه هو المرشح الوحيد، ولكن الجمع العام سيدوا نفسه، الجمع عام اللي غيكون اللي غدار يا غيديروا حسبان يديروا المنخرطين يديروا الجامعة، ما شغلناش. mais من هنا الجمع العام ما كرهناش يخرجوا شي جوج اخرين ويقولوا لنا حنا عندنا الفلوس، حتى حنا بغينا نسمعوا هادو اللي عندهم الفلوس فينا هما، مشارك بوعبيد، هادو فينا هما هاد الناس اللي يقدروا يجيو يعطيو le plus للرجاء. هذا هو المشكل. اما الاسماء انا اللي جيتو عليا بودريقه وحسبان وما يبقاوش يدوروا بجهة الرجاء، يعطيوها غير اتساع. ولكن خصنا البديل، البديل اللي خصو يكون الان البديل حسبان رئيس والبديل هو بودريقه، نبقاو دايرين بيناتهم 1 2 طاق لعبه سير باق طاق. mais bon في انتظار يخرج شي، ما كرهتش انا بودريقه يجلس مع مشارك ويقنعوه ويجي مشارك ويجيب الفلوس ويجيب اسماء جديدة. ويجيب فكر جديد ويزيدوا هذه الفرقة هذه لما هو احسن. Mais bon، خير فيما اختاره الله. شكرا حموده، عينا ياك عينا. شكرا سعد، شكرا خويا عبد الكريم كادر اللي كان معنا في الويب، فاطمة مديح اللي كانت معنا في الربط. هذا عادل عمر كيحييكم، شكرا، الله يعاونكم. العلماء مارس، العلماء مارس.